عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى إن شاء الله تكونوا على خير وبخير إن شاء الله. اليوم إن شاء الله نحاولوا نصحوا امتحان تجريبي، يعني ماشي امتحان جهوي سابق، لا، نموذج لامتحان تجريبي لهذه السنة إن شاء الله، وفقا للإطار المرجعي. هنا غير واحد الملاحظة، راه بالنسبة للتمرين كل تمرين حطيت ال pourcentage ديالو مع التنقيط ديالو، ولكن التمرين الاول والثاني ما حطيتش التنقيط ديال كل سؤال. ان شاء الله اثناء التصحيح نشير لكم التنقيط ان شاء الله. التصحيح غيكون على شكل live مباشر اليوم ان شاء الله على الساعة 10:30 عبر صفحة الفيسبوك. الرابط ديال الصفحة انا نحطه لكم في التعليق ان شاء الله، يعني اول تعليق غتلقاوه ان شاء الله، لانه هناك مجموعة من التلاميذ كاين في الفيسبوك اللي ما كتكونش عنده ال connexion، الله يكون في العون. نسال الله سبحانه وتعالى يوفق الجميع. السلام عليكم. وهنا غير واحد الملاحظة، حاولوا تشتغلوا عليه.